صدق انت 98 مواليدك؟ صدق؟ 98. 98، 23/1/98 برج الدلو. زين، هو صدق مواليدك 98 لانه تذكرين من سافرت 3 اشهر لاربيل لان بزونتك انباقت؟ اوه، سوالف مال اطفال صدق. لا مو سوالف مال اطفال، انت لا تنرفزني. سكر كانت حيوان مهم بحياتي، احبها كلش. يعني أنا ربيتها من هي وصغيرة، يمكن عمرها شهر وصار عمرها سنتين، تعلقت بيها لدرجة ما حد يتخيلها. لحد هاي اللحظة أدور عليها، ورحت 3 أشهر الأربيل لأنه دورت وما لقيتها، وقمت ما أقدر أدخل للبيت لأن هي ماكو. فالموضوع مؤثر، ما أعتقد يضحك، فلا تضحك، دير بالك. زين، وبالاخير لقيتيها لو لا؟ لا للأسف ما لقيتها. أكيد باعوها. بايعيها بايعيها، لا لا بردانة، لا بايعيها يعني الشخص اللي سارقها بايعها المشتل يبيع حيوانات، وهذا المشتل بايعها البنية، والبنية عرفت انه هذه القطة مالتي، وهي هم الظاهر حبتها فما رجعتها الي. بس اندليت مكانها، يعني اندليت المنطقة اللي هي بيها، بس ما اندليت مكانها بالضبط، وما قدرت ارجع السكر للاسف. جوز مات هسه؟ لا.